تدفع 20 إلى 30 ألف درهم سنويا تحت مسمى رسوم خدمات وتخاف إن المطور ياخذها ويبني فيها برج تاني. اليوم بنطمنك ونكشف لك الخزنة اللي يحمي فيها القانون رقم 6 لسنة 2019 أموالك. وخلونا نتكلم عن سر حساب الضمان. ممنوع اللمس اللي هو حساب الضمان. القانون واضح جدا، كل عقار مشترك في دبي لازم يكون له حساب ضمان مستقل في بنك معتمد من دائرة الأراضي والأملاك. شركة الإدارة أو المطور ما يقدروا يحطوا فلوس الصيانة في حسابهم الشخصي أو حساب الشركة العام حتى. هذه الفلوس ملك للمبنى وحده وتصرف عليه وحده. ريرا مؤسسة التنظيم العقاري هي المحاسب القانوني اللي تعرف ان جهة الإدارة ما تقدر تطلب منك فلس واحد كرسوم خدمات إلا بعد ما تاخذ موافقة المؤسسة. والإدارة تقدم ميزانية تفصيلية بمعنى كم بنصرف على النظافة، الكهرباء، الأمن إلى آخره، وتراجعها مع ريرا هذه الميزانية وتتأكد إنه الأسعار منطقية وما فيها مبالغة. وبعد الموافقة تقدر الشركة تطالبك بالسداد، يعني ما في شيء اسمه سعر عشوائي. ايش الفرق بين بدل الخدمات وبدل الاستخدام؟ ناس كثير ما تعرف هذا الشيء وتلخبطوا بينهم. بدل الخدمات هذه لتشغيل المبنى يوميا، نظافة، أمن، تكييف، المناطق المشتركة وخلافه. أما بدل الاستخدام هذه تكون في المشاريع الكبرى مقابل استخدام مرافق معينة زي الشواطئ الخاصة أو النوادي، وهذه تروح للمطور الرئيسي مقابل تشغيل هذه المرافق. صندوق الأزمات اللي هو صندوق الاحتياطي الرأسمالي، القانون ألزم جهة الإدارة بإنشاء صندوق احتياطي، جزء من رسومك يروح لهذا الصندوق وما يتلمس إلا للضرورة القصوى، مثل تغيير المصاعد بالكامل بعد 10-15 سنة أو صيانة السقف. وهذا يحمي قيمة عقارك ويضمن إن المبنى ما يتهالك مع الزمن. فلوسك في أمان طالما هي في حساب الضمان وتحت عين ريرا. في الحلقة الجاية إن شاء الله بنوصل لأخطر جزء في القانون اللي هي المطرقة القانونية. إيش يصير لو قررت ما تدفع رسوم الخدمات؟ الإجراءات صارت أسرع مما تتخيل. يجي هنا السؤال لكم: هل تطلعوا على كشف حساب المصاريف السنوي لمبناكم ولا لا؟ شاركوني تجاربكم مع حسابات أو رسوم الخدمات مع المبنى اللي انتم فيه. كان معكم عبد الله عبد القادر من برو بوينت، ولا تنسوني من لايك والشير، ونراكم على خير. السلام عليكم.